بالنسبة للبائع. والحكومه. الحكومة ماذا؟ الله يخليك. تفضلي تفضلي. انا أستاذ. واضحه على السيد رئيس الحكومه، يخدم يعاود يخدم، واللي ما بغاش يخدم قد سوال. وكذا. على الحكومة توجد تشغيل الشباب وخدموا الشباب، وما يخرجش بائع متجول، وما يخرجش القيد يتضارب معاه، وما يخرجش القيد ياكل عصية وانت ساكت تتفرج فيه. عندنا وزير التجارة اش داير لينا؟ شرتي بعض النقاط اللي هي مهمه. نقاط يجب ان تعلم لانه لا يعذر احد بجهل القانون، وتريدون ان تشرعنون معه وغير مشرعن، وتريدون ان ترجعون بنا الى دويلة ونحن دولة ذات سيادة وذات مؤسسات وقوانين. لست هنا لأدافع عن وزارة الداخلية التي أنتمي إليها بقدر ما أنا امرأة مغربية أتنصل من كل شيء وأحب جلالة الملك، وأنا امرأة تقى في جلالة الملك. استاذ، كاين واحد السؤال. ما غنقبلش اخويا العنف، ما نقبلش الاشياء المكتسبه. الحقوق المراة ماشي هي التصرف، ماشي هي تشدي تصرفيقه. ماشي انا على القيد مراة صرفقه القيد، هذه راه غير نموذج. انا ضد المراة تصرفق الراجل، ضد شمكاري يضرب بوليسي بجنوي، ضد واحد مجرم ياخذ شخص عادي وياخذ له بزطامو، ضد رئيس الحكومة اللي ما دارش لي اسواق النموذجيه ولما هاد الناس وقاهم شر التشرذم وشر التسول، اصبح البائع المتجول كالمتسول. يعني كيقول ان الحكومة وضعت المشاريع ديال الفرصة وديال يعني المشروع ديال في ظل عدم وجود احصائيات لديكم.